العادي ان الناس بتزهق من المشاكل، الناس بتزهق من الضغوط، من الحياه لما بتتلخبط. لكن الجديد ان في ناس بتزهق من التحسن. يعني الناس اللي بتتابع ثيرابي وبتنتظم فيه فتره وبتقدر تحقق تغيير تقريبا كامل في شخصيتها، بيبقى بعد فتره عندهم شكوى ان ايه ده، فين ايام احمد لما كان بيتخانق ويكسر ويزعق، ولما كان على طول انفعالاته عاليه وكان بيفضي كده اللي جواه. انا دلوقتي بقيت افكر وبقيت احط خطوات وبقيت اتعامل بعقلانيه وبقيت امسك اعصابي. صحيح انا متظبط من حيث النتائج، بس انا من جوايا حاسس ان انا فين بقى، وحشني الكلام ده. ده نمط من انماط المشاكل او التحولات اللي بنقابلها في العلاج، ان بعد ما الشخص شخصيته بتتغير وبتتطور بيبدا احيانا يحن للشخصيه القديمه، هي دي اللي اتعود عليها. في الحاله دي احنا بنقول اوكي تمام من حقك، وبنحاول نلاقي طريقه يعوض بيها ده او يتواصل بيها مع شخصيته القديمه. زي مثلا عايز تتخانق، اتخانق لك خناقه في الاسبوع في الشهر. عاوز تنفعل مرة ما فيش مانع. عاوز تعيط وتزعل، اتفرج على افلام ومسلسلات نكد وعيط زي ما انت عايز. في نفس الوقت بنشاور له قد ايه ان حياته اتغيرت بعد ما طريقه تفكيره وطريقه تعامله مع المواقف اتغيرت. بنعترف ان احيانا فعلا الناس بتزهق من التحسن وبيحسوا ان لا انا وحشني لخبطه. مفيش مشكله خالص في ده خطوه من خطوات التحسن، وبنقدر ان احنا نتعامل معاه بكفاءه اكبر.